كون ان انت اصلا تفترض ان العميل عنده نيد واحده بس تبقى مشكله كبيره جدا. يعني انا عميل دلوقتي بقول لك ممنوع دخول صنف عندي اقل من 50%، فانت تسيبني وتمشي. ممنوع دخول صنف لما يكون براند، فانت تسيبني وتمشي عشان انت البرودكت بتاعك لوكال. ده يا جماعه غلط كبير جدا. لازم تفهم ان النيدز بتاعه العملاء والكاستمر والاماكن والاكونتس بتبقى عباره عن 3 انواع من النيد. في نوع اسمه برايمري نيد، ده الكاستمر فيها بيقولها بمنتهى السهوله وهي الجمله الواضحه اللي بيقولها لك في الاول، بس معنى كده ان مفيش عنده سكندري نيدز، مفيش عنده حاجات تانية محتاجها. يعني اللي محتاج 50% ديسكاونت ده مش محتاج حاجات تانية، مش محتاج دعم ماركتنج، مش محتاج بيمنت تيرمز كويسه، مش محتاج ياجل السداد، مش محتاج بس ما قالهاش ليه؟ لانها سكندري نيد. انت خلي بالك، اصل انت بتلعب مهاره ازاي تخلي الناس تتنازل. طب الناس تتنازل ليه؟ الا اذا كان في نيد تانية عندهم انت هتعمل لها ساتسفاكشن فيبدا يتنازل. ونيجي بقى على ثالث نوع للنيد اللي هي البيرسونال نيد. هو بني ادم في الاخر، يعني عايز، فاكر ماسلو اللي شرحناه قبل كده كتير؟ ماسلو يعني هو عايز سيلف ستيم ولا عايز ايجو ولا عايز سوشيال، ده ممكن يخليها تنازل. اللي عايز اقوله لك في القصه دي، اوعى تفترض ان العميل عنده نيد واحده وتتعامل على الاساس ده وتمشي. مفيش حاجه اول اور نان، مفيش حاجه اسمها يا لا. في حاجه اسمها حضرتك عايز 50% والا مش هندخل. طب سيبك من الخصم وتعال نشوف بقيه البنود. يحصل ايه؟ يحصل ان انا ممكن اخليك تاخد 30% بس ادعمك في حاجات تانية زي ماركتنج وغيره و سمعت ان المنافسين بيعملوا عندك كذا فانا ناوي اعمل معاك كذا. فالبني ادم يتنازل عن البرايمري نيد علشان يساتسفاي الايه؟ السكندري نيد. يبقى لما عندك نيد سهله اسمها برايمري نيد واضحه جدا، وعندك نيدز هتتعب شويه عشان تطلعها وتكسبلور وتبروب معاه علشان تطلعها، دي اسمها ايه؟ سكندري نيد. النوع الثالث عشان هو بني ادم فعنده بيرسونال نيد.